تخيل انك ماشي في الشارع وفجأة يتقبض عليك، انت متلبس. يعني ايه تلبس؟ وكلمة بنقابلها كتير في شوارعنا. ايه الكلمة دي ومعناها ايه في القانون؟ وايه هي شروطها؟ وايه هي صورها؟ ده كل ده هنعرفه في الحلقة دي. اهلا بيكم، انا كريم عيد، بفهمك القانون ببساطة. طب نيجي نعرف ايه هو التلبس. التلبس هو ضبط المتهم، اي الجاني، حال ارتكاب الجريمة او بعدها بوقت قصير، أو مشاهدة آثار الجريمة نفسها، أو إتباع المارة الجاني. يعني إيه الكلام دون؟ وليه التعريفات الفقهية التقيلة دي؟ نيجي نبسط الموضوع ببساطة، وهنبسطه على 4 أشكال. الشكل الأول هو حال ارتكاب الجريمة، يعني المتهم اتضبط أثناء ارتكابه للجريمة، بالبلدي كده اتقفش وهو بيسرق. طب نيجي للحالة التانية. الحالة التانية إيه هي؟ الحالة التانية وهي بعد ارتكاب الجريمة بوقت قصير، بمعنى إن المجني عليه مثلا بيصرخ إنه اتسرق، أو وهو خارج من الشقة اتقفش. هو بالفعل دون ما كانش بيعمل جريمة، لكن بعدها بوقت قصير دم. طب تالت حاجة وهي تتبع المارة الجاني، بمعنى إن هو دلوقتي عمل الجريمة تمام، وأثناء خروجه من الجريمة دي تم تتبع الجاني من المارة. بمعنى بالبلدي كده، يعني الناس اللي في الشارع تمسكه وهو معاه الحاجات المسروقة كمثال للسرقة. ففي الحالات الأربعة دي احنا هنا بنتكلم عن جريمة متلبس بها. بمعنى ايه؟ بمعنى ان ضابط الشرطة في الحالات دي يحق ليه تفتيش المتهم. في بقى حاجات الناس فهمها غلط في جريمة التلبس، وهي في حقيقة الأمر لا تمد للتلبس بصلة. وإيه هي الحاجات دي؟ الحاجات دي حد يتصل بالشرطة مثلا يقول لك فلان سرقني. طيب هنا ما مش بنبقى في حالة تلبس. ليه؟ لأن التلبس، ودي معلومة مهمة جدا، هي ملتصقة بالجريمة. بمعنى إيه؟ بمعنى إن لازم الضابط يحسها بأحد حواسه، يشوف الجريمة بعينه، يسمعها، أو يشم الجريمة، ودي في حالات المخدرات. وفي حالة تانية برضه وهي التحريات في حالة إجرائها من ضابط المباحث لا تعتبر تلبس. ليه؟ لأن التحريات بتبقى استجماع لمجموعة من المعلومات عن الواقع، فبالتالي هي في القانون هي مجرد استدلال يستدل به وكيل النيابة لإعطائه الإذن للتفتيش، والقاضي لفهمه الواقعة وما يخبئه تلك الواقعة. كمان ما يعتبرش حالة من حالات التلبس إن الجريمة حصلت وضابط الواقعة قام بالقبض على المتهم بعد وقت طويل. لا، ده لازما حال ارتكاب الجريمة يتم قبضه، وبناء عليه يمنح السلطات التي منحها القانون إياه. فهنا نلاحظ إن التلبس صفة تلازم الجريمة وليس شخص الجاني. طب احنا ليه بنوضح المعلومة دي؟ وايه فايدتنا من ان احنا نفهم يعني ايه تلبس؟ التلبس مهم جدا في حياة كل شخص، لانه كتير من اخواتنا والناس اللي يخصونا بنسمع ان هم ده للأسف اتقبض عليه متلبس. طيب كده احنا نقدر بالفيديو دون نفهم يعني ايه متلبس. دي نقطة. النقطة التانية، في حالة خروجه عن ال4 حالات اللي احنا قلناهم وشرحناهم في الفيديو دون يبقى ما يعتبرش متلبس بالجريمة، فليه الحق في الوقت دون ان هو يخرج من الجريمة، لأن تم وصفها بجريمة متلبس بها وهي على غير صحيح الواقع. فالقانون هنا مش مجرد عقاب، القانون بيحميك وبيحمي خصوصياتك وبيعرفك انت في انهي حالة من الحالات دي ممكن يتقبض عليك متلبس، وبالتالي يحق لضابط الشرطة التفتيش، وكمان انه يقبض عليك بدون اذن من النيابة العامة.